مرحبا بكم مجددا في درس عبارة عن تمارين في صفحة 19. Bienvenue dans une nouvelle page ou dans une nouvelle leçon de la page 19. D'accord? Alors, nous commençons. Ici, je m'évalue. Je recopie ce texte et je mets les majuscules et la ponctuation. كنا هنايا على أنني خصني نعاود إعادة كتابة هذا النص، ولكن خصني نعمل لي ماجيسكول و لا بونكتواسيون، النقط الأخر ديال الجمل. مزيان. إذن عماد est revenu d'Italie. إذن عماد غادي نبداو دائما الاسم كيبدا دائما بماجيسكول. عماد، d'accord. عماد est revenu d'Italie. واحد الحاجة على أن الأسماء ديال الدول وديال المدن دائما كتبدا بماجيسكول، ديال الأسماء ديال الدول وديال المدن، داكوغ. إيطالي دولة، إذا خصنا نكتبو لها الحرف الأولاني ماجيسكول، هذه كملاحظة. مزيان، نعاودو الجملة. عماد est revenu d'Italie. عماد رجع من إيطاليا. غنعملو نقطة، لو بوان. D'accord? La deuxième phrase. Il veut visiter les villes impériales du Maroc. إذن il غادي نكتبو I avec I majuscule. Il veut يريد زيارة visiter les villes مدن تاريخية impériale. Bravo. Impérial du Maroc. Du Maroc اسم ديال دولة، إذا خصنا نكتبو M ماجيسكول. ماروك. نقطة. يعني دابا هاد الجمل كنعطيو حنا فيهم الخبر، يعني جمل خبرية كنعطيو فيهم الخبر، ماشي جمل استفهامية انتيروغاتيف، لا، ديكلاغاتيف. Je vais lui préparer un programme. Je, car ce n'est pas majuscule. Je vais lui préparer un programme. نقطة. احنا كتبنا، احنا عاودنا صياغة النص بجمل بماجيسكول ونقطناها، عملنا لهم لا بونكتواسيون. مزيان. دابا هنايا جو مي اون اوردر لي مو بور فورمي دي فراز كوريكت. دابا هنايا كلمة مباشرة انا غادي نعاود الصياغة ديالهم بواحد الترتيب، ديك الترتيب هو اللي غادي يعمل لي اللي غادي باش تكون جملة عندها معنى. مزيان. اذا غادي غنفتش اول حاجة على الكلمة اللي كتبدا بماجيسكول. إذن هذه هي الكلمة اللي كتبدا بماجيسكول. هاهي فيني. مون نوفو. مون نوفو شنو كتعني مون نوفو؟ مون نوفو هو العيل د اختي اولا العيل د خاي، صافي كنقولو مون نوفو. نوفو، داكوغ. مون نوفو العيل د اختي اولا العيل. اش عندو مون نوفو؟ سي لوفي دو بونور، استيقظ باكرا. سي lever de bonheur. bonheur يعقل ليها هي باكرا، الصباح الباكر، 7 الصباح، 6 الصباح، 5 الصباح كتسمى لا bonheur. d'accord. c'est lever de bonheur. علاش؟ pour prendre le train، باش ياخذ التران. pour prendre le train. d'accord. نقطة. point. مزيان. ندوزو لا دوزيام فراز. الي علامة استفهام. veux-tu où؟ قلنا او هادي ملي كتكون فوق منا اكسون كتعني مكان، فين، اين. اذا او veux-tu aller؟ فين ماشي، فين باغي تمشي. او veux-tu دائما في السؤال كنقلبو نورمالمون هو كيكون عندنا لو سوجي عاد لو فيرب، ولكن في السؤال لا كيرجع صباح الفعل عاد من مورا السوجي. او فوتو الي؟ فين ماشي، فين باغي تمشي.
point d'interrogation. Point d'interrogation. مزيان. هنايا هادي كتكون كنسميوها بما ان هاد البوان ديكسكلاماسيون ديال التعجب اولا شي حاجه عجباتك. كيل بو مونيمون كنبداو بماجيسكول، ها ماجيسكول فينو، وهادي قلنا تا هو ماجيسكول، او كنكتبو ماجيسكول. كيل بو مونيمون point d'interrogation. Quel bon monument. Oh, علامات تاريخية مزيونة، علامات تاريخية مزيونة. Merci. Nous passons à la question suivante. Je relis par une flèche le début et la fin de chaque phrase. D'abord, ستني نربط ما بين البدو ديال البدو والآخر ديال كل جملة. دابا حنا عندنا نبداو بهذا بدو بجملة، وهذا بدو جملة أخرى، وهذا بدو جملة أخرى، وهذا كمل واحد الجملة، وهذا كمل واحد الجملة أخرى، وهذا كمل واحد الجملة أخرى. دابا خصنا باش نربطوهم مزيان. مون نوفو برون، يعني ولد أختي أولا ولد خاي خدا. شني خدا؟ واش خدا المعالم التاريخية الغنية، غنية بمعالم تاريخية، أولا خدا الفوتو ديالك، هاد الفوتو مع الأصدقاء ديالك، أولا خدا فوتو سوفونير. صافي. إذا مون نوفو برون دي فوتو سوفونير. داكوغ. إذا ها هي، إذا العائلة أختي ولا العائلة خاي خدا صور تذكارية. سوفونير هي تذكارية، خدا صور تذكارية. اون غونطخون مونطخ، ملي ندخلو وري. شنو غتوري؟ واش توري المعالم التاريخية الغنية، أولا غتوري هاد الفوتو الأصدقاء ديالك. إذا غتوري هاد الفوتو الأصدقاء ديالك. هاهي فين. ماشي. En rentrant, montre ces photos à tes amis. D'accord? ندوزو لهادي. Les villes impériales sont-elles riches en monuments؟ يعني سؤال أجي واش المدن التاريخية كتكون مليئة كتكون عامرة مليئة بالمعالم التاريخية؟ نعم. إذا هذه هي هذه. مزيان. غندوزو عاود ندوزو هذا la question suivante. Je mets en ordre les mots suivants pour former des phrases correctes. دونك هذا شنو كيعيطولو هادو كلمات مبعثرة. دابا أنا خاصني نعوضهم. مزيان. كيفاش أنا نعوضهم؟ دابا غادي نشوف. Allons vers le circuit des villes anciennes. ماشي. دابا هنايا باش كنبداو بالماجيسكول. فين هو الماجيسكول؟ وهذا ها. allons يلاه، حتى أنا معاكم يلاه نايس نعملو. allons faire شنو نعملو؟ لو سيركوي. لو سيركوي هو الدورة. لو سيركوي واحد الدورة سياحية. لو سيركوي دايش دي فيل زونسيان. نعملو واحد الدورة سياحية على المدن القديمة. دي فيل زونسيان. صافي. هذا كيكون عبارة عن اقتراح. allons faire le circuit des villes anciennes. داكوغ. مزيان. دابا هنايا allons faire le circuit des villes anciennes. مزيان. دابا هنايا الثانية لا كابيتال مولاي إسماعيل a été مكناس دو روا علويد. مزيان. إذا باش كنبداو مكناس ماجيسكول. مكناس شعندها؟ مكناس شعندها a été. شنو a été؟ كانت شنو كانت؟ لا كابيتال العاصمة. دمن الملك ديال الملك العلويين. دو روا ملك العلوي. علويت شكون؟ مولاي إسماعيل. مولاي إسماعيل. كنعملو نقطة. مزيان. سايي. برافو. ندوزو لا فراز سويفونت. هنايا هادي كيستيون كنلاحظو على بوان دانتيغوغاسيون كيستيون. إذا غنبداو بهادي ماجيسكول. هادي فاين. ها ماجيسكول. أو أين؟ أو سو تروف فين كتوقع؟
أين تقع؟ où se trouve شنو؟ لا تور حسان، صومعة حسان، لا تور حسان. أين توقع؟ ونعملو بوان دانتيروغاسيون لأنه هو سؤال. أين تقع صومعة حسان؟ où se trouve لا تور حسان. إذا شكرا لتتبعكم، نتلاقاو في درس آخر إن شاء الله.